السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم قناة كويزين فاتين. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم واحد العجينة بيتزا اللي كتجي اكثر من رائع، كتجي خفيفة وشيشة والحشوة ديالها ديال السمك اللي كتجي رائعة ولذيذة بزاف. نتمنى تجربوها وتعجبكم ان شاء الله. بسم الله، غادي نبداو مع طريقة التحضير. نحتاج هنا 500 غرام من دقيق الفورس و200 غرام من دقيق الفينو من لعبة 2 كؤوس ديال الشاي مملوئين، ومعلقة كبيرة ديال خميرة الخبز، و2 معالق كبارين مملوئين من بودرة الحليب، ومعلقة صغيرة ديال الملح. ونحتاج هنا الزعتر بعد ما نقيوه، واحد المعلقة كبيرة. غادي نحكها بين يدي، كتعطي لها واحد المذاق العجينة رائعة. ونحتاج هنايا الماء يكون دافي. وندخلوا الماء بشويه بشويه، خاص العجينه تجي شويه جاريه ما تجيش قاصحه. هذا هو السر ديال هاد العجينه، كتجي خفيفه وكتجي المذاق ديالها رائع. صافي نجمعوا العجينه ديالنا، من بعد غادي نفزكو غير يدنا، ندخلوا الماء بشويه بشويه. صافي بعد ما جمعنا العجينه ديالنا، غادي نزيدوا ليها غير رشه خفيفه ديال الماء، خاص تجي مرخوفه العجينه ما تجيش قاصحه. ونزيدوا عليها واحد 2 معالق كبارين مملوئين من زيت الزيتون، اللي كتعطي ليها واحد البنه اكثر من رائع. صافي وندخلوا فيها هاد الزيت في العجينه. شوفوا ما شاء الله كيف كتجي العجينه ديالها مرخوفه. هذا هو السر ديال العجينه البيتزا باش تنجح معكم. صافي دابا غادي نجيب واحد الانيه باش نخليوها تخمر، وندوزو نحضروا الحشوه ديال البيتزا. صافي نزيدو عليها واحد رشه خفيفه ديال الزيت. صافي ونغطيو عليها، نخليوها تخمر واحد نصف ساعه او 20 دقيقه على حسب الجو. وندوزو المرحله الثانيه، نحضروا الحشوه ديال البيتزا. غنحتاجو هنا 2 بصلات متوسطين، والفلافل الالوان، فلفله خضراء وحده حمراء وحده صفراء. ونضيفو هنا قليل من الزيت المائده وقليلا من زيت الزيتون، واحد نصف كأس صغير بيناتهم. صافي نخليو الفلفل والبصله نخليوهم يتشحروا مزيان. في الاول غادي نجهدوا شويه العافيه، من بعد غادي نقصوا عليها العافيه تكون مهيله. صافي نغطيو عليها حتى تطلق الماء ديالها، ومن بعد غادي نحكو عليها واحد فص ديال الثوم، كتعطي لها واحد البنه رائعه. غير جربوها، ولا بودره الثوم على حسب المتوفر. صافي بعد ما طلقت معنا الفلفله والبصله الماء ديالها، غادي نضيفو دابا الابزار، واحد نص معلقه ديال الابزار، ونضيفو واحد نص معلقه ديال الملح على حسب الذوق.
صافي ونخلطوا الحشوه ديالنا، تزيد واحد 7 دقائق حتى 8 دقائق، ونقصوا عليها العافيه تكون مهيله. صافي هي بعد ما طابت الحشوه غادي نطفيو عليها دابا، ندوزو للعجينه. صافي هي العجينه بعد ما اختمرت غادي نجيبو الطاوط ديال الفرن. شوفوا تبارك الله كيف كيجي، وندهنوهم بقليل من الزيت، ونرشو بقليل من الدقيق مخلط مع الدقيق فينو. غير جربوا هاد الطريقه بلا ما ديروا ورق الفرن. صافي غادي نقسموا العجينه ديالنا على 3. انا غادي ندير بهم 3 ديال البيتزات كبارين الحجم العائلي. هاد العبار اللي درت معكم كيخرج 3 بيتزات كبارين ما شاء الله. ولا عندكم طاوات ديال الفرن الصغيورين ممكن تخرجوا بهم حتى 4. صافي وندهنوا بقليل من الزيتون ونكرسوهم. راه دغيا كيطلقوا معنا بلا المدلاك بلا والو، لحقاش هاد العجينه كتمشي شويه مرخوفه. صافي ونجيبوا الشوكه غادي نثقبوهم كاملين ونشعلوا الفرن وندخلوهم الفرن. شوفوا راه كيجيو هكا متقوبين كاملين، وندخلوهم الفرن يطيبوا غير من التحت. هي العجينه البيتزا بعد ما خرجتها من الفرن كتجي هكذا محمره من التحت، ومن الفوق نخليوها غير هكذا. عاد غادي تزيد في الفرن مع الحشوه. صافي ندخلوها المجمد او نعمروها مباشره. هنايا غادي نشحروا قليلا من السمك الابيض، سمك اي سمك متوفر، كالامار او سمك الحبار، نضيفوا ليه قليل من البزار والملحه. وهنايا غادي نجيبو، انا هنايا استعملت غير الصلصه الجاهزه، ممكن تستعملوا الصلصه ديال المنزليه، مازال غادي نحضرها معكم، كتجي رائعه الصلصه المنزليه. وهنايا كنت شويه مجروبه وعمرتها غير بالصلصه الجاهزه، ونضيفوا ليها الحشوه اللي شحرناها، البصله والفلفله اللي كتعطي ليها واحد المذاق رائع مع السمك. صافي غادي نوزعوها هكذا على الوجه ديال البيتزا. بعد ما عمرنا البيتزا بالفلافل والبصله غادي نجيبوا الجبن الممزوج مع الجبن الاحمر والجبن الموتزاريلا ونرشوه على الوجه ديال البيتزا. ونجيبوا الكروفيت نوزعوها على الوجه ديال البيتزا بلا ما تشحروها، غير استخدروها مزيان من الماء. انا هنايا السمك طري وكتجي رائعه في المذاق. خديت 2 بيتزات خداو معايا 500 غرام ديال كروفيت. ونضيفو هنا سمك الابيض، سمك الحبار، كل واحد كيف كيسميه. حنايا هنا في الشمال كنسميوه بسمك تشابيت. صافي وكنستمروا كنعمروا في البيتزا ديالنا. راه انا في هذه اللحظه راه شعلت الفرن يسخن، ونضيفوا عليهم قليل من الفلفل الابزار وزريعات ديال القزبر، ونضيفوا هنايا الجبن، نوزعوه على السمك. غير جربوا هاد الطريقه راه غتعجبكم بزاف. كتجي هاد البيتزا احسن من اللي كتاكلوها في المطاعم. ونضيفوا هنايا الزيتون الاسود اللي كيتواتى بزاف مع السمك. وهنايا نجيبوا قليلا من الزعتر اللي حكيته بين يدي
اللي كيعطي واحد النسمة رائعة مع السمك والفلافل الالوان. نزينو بهم على الوجه البيتزا، اختياري حتى هما، ولكن غير جربوا هاد الطريقه كيجيو رائعين في المنظر ولا في المذاق. ونجيبوا قليلا من الجبن غادي نرشوه على البيتزا، وندخلوها الفرن تحمر قليلا من التحت وحتى يذوب داك الفرماج من الفوق. وهي خرجناها من الفرن اللي كتجي ما شاء الله، كتجي رائعه لا في المذاق ولا في المنظر. وبالصحه والراحه، ونتمنى تعجبكم وتشجعوني بلي لايك. وبسلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله في وصفه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.